السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أعزائي ومتابعي قناة المحترف الأمازيغي. اليوم إن شاء الله جئتكم بطريقة أو أجوبة جميع الأسئلة التي طرحت في كويز للونغ اس 1 فيليير اس ام بي سي اس ام بي اس ام. المهم ليسونسيال هو أنه يكون البارتاج وتفاعلوا مع الفيديو، وإن شاء الله راه ديما الجديد غيكون في القناة. ما تنساوش تشاركوا في القناة باش يوصلكم الجديد، وديروا لايك للفيديو الا عجبكم الفيديو، وانا كنظن 100% انه غيعجبكم. المهم باش ما نطول عليكم ندوزو للشرح. ودابا حنا في البلاتفورم غنحاول انني ندير الكويز. انا دخلت للبلاتفورم يعني سجلت، وبالتالي عندي اسئله انا يعني خرجتهم كاملين وغادي نجاوب وانتم، والفيديو ان شاء الله باش انكم دخلوا باش انكم تفاليديو بواحد النوت اللي هي مزيانه في البلاتفورم. يعني كما شفتوا انني فايت دوزت وجبت 42، يعني تقريبا 3.23 على 10. نعاود ندير واحد تيست. ايه كيقول لك هنا يعني غدير اسيدي في السيل ديال غتختار اوتيليزي. هنا في الديبار غتشوف فين كاين اوتيليزي ديال لي فيزيوال، غتختار فوا دون ساتيت، و اوديت غتختار فيها ايميليغ. كاين فين اي ام لو ترافاي عندي لا ام غوت فوا، يعني في الديبار aime utiliser sensation voix dans sa tête, aime lire à haute voix si court. غنديرو suivante. هنا كيقول لك un travail réalisé en continu prend moins de temps et d'énergie que le risque est réalisé en plusieurs fois. غنديرو فيه cela signifie que le travail conditionnel économie le temps et l'énergie. Cela signifie que le travail continue هذه الأولى. وغنديرو suivante et plus d'énergie économie. وغنديرو suivante. هنا في لو فيزيوال غنديرو لو فيزيوال. très bien. Imager les images, schéma, personne. غنديرو imager personne. غنديرو personne. غتبعو étudier وغتبعو يعني الشيما وغتبعو ميموريز. وغنديرو سويفونت. هنا غنديرو فيه لو sensation لا عفوا هنا غنديرو فيه souvenir. تبعو sensation غتبعو vivre غتبعو pratique وغتبعو mémoire. très bien. وغنديرو suivante. انا اصلا يعني انني فايت دوزت واحد التيست وسجلت هاد الاسئله كاملين وخرجتهم على خاطري، وبالتالي انا كنبارطاجي معكم الطريقه.
5 يعني question 5 l'audit يعني في النهاية l'audit. entendre هي هادي نديروها هنا. entendre répéter répéter 5 répéter attendre plusieurs fois attendre l'audit. عفوا يعني كاين يكون هنا شي خطأ ولكن ماشي مشكل plusieurs fois et même pour mémoriser il est répété plusieurs fois à attendre avant l'audit. Attendre répéter haute plusieurs fois à haute voix. Ils se vont attendre encore à haute voix. Tentative يعني غيكون ماشي غلط. خصنا الورقة الأولى هي هادي. الورقة الأولى فين هي الورقة الأولى؟ أي داز لي واحد السؤال ولكن ماشي مشكل خصني نرجع ليه. لهاد السؤال هذا 6 5 4 5 répéter haute voix souvenir يعني غتبقى فيه attentif هي هاديك 6 la planification des avantages de planification. Objectif économie atbع طاشي atbع stressé atbع économie طاشي activité stressée activité stressé هي الأخرى cortex غناخدو فيها cortex. السؤال 7 السؤال 7 peut-être cerveau limbique de responsable cerveau commande cerveau droit en émotion cerveau réponsion réflexive limbique meilleur gauche نختارو فيه rationnel.
objectif غنختارو فيه لي، كاين غنختارو فيه émotion visuelle، غنختارو فيه mémoire. وفي choisir 10 question 10 غنختارو فيه utiliser leur 11 cela signifie 80 دو travail، هي هاديك. 12 l'équilibre، غنختصر les répétitions. L'équilibre dans la gestion de temps، هي la réparation remettre، غنختار remettre. شحال وصلت؟ 14 سؤال وصلت فيه. كذاك défini هي الأولى mon objectif. L'évaluation définit mon objectif، هي هاديك. l'évaluation de mon travail de temps définit mon واحد. l'évaluation juge procédé هي 3. لا واحد l'évaluation الثالثة. واحد 3 جوج. 1 3 جوج évaluation الثالثة. évaluation جوج procédé. 1 3 جوج. مزيان. évaluer واحد se connectera. جوج انتر 4. 3 évaluer هي جا 4. d'accord. nous avons tout. اشنا هي فو، نديرو فو. 17 تا هو فو. 18 تا هو فو. 19 20 بغي. ربعطاش. الأولى هي ديفيني هي هاديك. الثانية هي بروسيس هي هاديك. الثالثة هي ايفولي صافي هي هاديك سويفونت. غندير صافي غندير تيرميني.
تريتي فوتر. هيا حصلت على 942. تقريبا تيغميني، يعني أنني حصلت على النقطة الأولى. دابا عندي هي 9.42، يعني الحمد لله. ديك الساعات حصلت على التيرميني الأول في 20 أكتوبر 2019، يعني كنت دوزت جوج 3.77 على 10، ودابا دوزت ولله الحمد وحصلت على 21.83 نقطة. النقطة دايرة على 25 بوان. دونك أنني يعني ضيعت شحال من نقطة. ضيعت 3 نقاط فاصلة 97، لكن ماشي مشكل، يعني فاصلة 97، ولكن ماشي مشكل. المهم هذا مكان. غدا ان شاء الله ولله الحمد غنحاول انني نلوح هذا الفيديو باش ما يكونش طويل.